شايف نفسك يا وسام ملهم لولادك في ايه؟ ممكن ما اقدرش افكر كتير عقبال ما ارد على السؤال، اني اعرف انا ملهم ليهم في ايه. امم. واخده بالك ازاي؟ صحيح. يعني ممكن الاسهل اسالهم هم. ما انتوا فكرتش، ما انتوا ما سألتهمش يعني؟ سالتهمش، وده اللي نور معايا، ده اللي الهمني بقى دلوقتي ان انا اسالهم إن- انا ملهم في ايه. صح. بس ممكن اللي بشوفه، اللي اقدر ممكن دلوقتي اقول عليه او ممكن اخد بالي منه. انا عموما حد مرتب جدا وحد منظم جدا، وده ستايل حياتي يعني. امم. فممكن يكون الطريقه دي واللايف ستايل ده الخاص بان احنا لما نيجي نروح مشوار او نيجي نعمل حاجه، فابقى منظم الموضوع، ببقى مرتبه، ابقى مثلا لو عايزين نروح من كذا حته لكذا امم. حته، ايه خط السير عشان ابقى عارف همشي من فين لفين، ما اعديش على الحته تاني مرتين. ده ستايل في التعامل معاهم، ليه نظام وليه تخطيط. ممكن يكونوا واخدين ده الحته دي، ممكن يكونوا هم شويه حلو قوي. واخدينها وملهمين بيها، ان عندهم بعض الامور بيستخدموا الحته دي من غير ما انا اقول. اصل هي دي امم. فكره الالهام، امم. يعني ما فيهوش تلقين. لا لا، انا ما لما اجي فيهوش. بالظبط، ما مش هاجي اقول اكيد. لك اعملي واحد اتنين تلاته، ده حاجه تانية. امم. لكن الالهام دي حاجه ما بتتقالش. امم. انت بتعملي حاجه فبتلهمي حد بالموضوع ده او امم. بحاجه تانية خالص. فهي دي النقطه اللي انا ممكن اكون شايف ان انا ملهم ليهم فيها.